سلام الحبيبات ديالي، كنتمنى هاد لا فيديو يلقاكم على خير وبخير ان شاء الله يا ربي، وتكونوا في احسن الاحوال وما تتسكيو حتى شي حاجه ان شاء الله. بون لا فيديو ديال هاد النهار غادي نوريكم ان شاء الله كيفاش تكسبوا مبلغ 1000 درهم في اسبوع. هاد الموضوع غادي يهم البنات وحتى الولاد بيان سور، لا اللي جالس في الدار ولا اللي جالس في الدار ولا اللي خدام. 1000 درهم في الاسبوع راها مزيانه بالنسبه انك ما كديرش شي افور كبير. انا غادي نوريكم، لان البنات طرحوا عليا الاسئله بزاف في لاباج فيسبوك ديالي وشرحت لهم. كاين اللي فهم دغيا دخل راسو وعرف وفهم، وكاين اللي محتاج فيديو باش يفهم اكثر. داكشي علاش قررت ندير لكم هاد لا فيديو باش كلشي يشوفوا ان شاء الله ويستافد. كنتمنى نكون سبب خير عليكم. بون سهل كيفاش كتدخلوا، ماشي شي حاجه صعيبه. كتدخلوا الانترنت، كديروا جوجل بحال هكا، كتكتبوا هنايا في الغوشيرش كاش بوب، فوالا كتلقاو لي ليان هنايا. تتبركوا على الاول تتلقاو هاد لاباج هادي اللي كتخرج لكم بحال هكا. نتوما تجيو تتبركوا هنايا سانسكرير، فوالا هادشي. هاد لي زانفورماسيون خاصها تعمر لو سكس، واش اوم ولا فام. كنتي راجل غدير اوم، كنتي مرا غدير فام. فوالا افكتوي لو نون طالبي، كديروا لو نون ديالكم. انا درت هاد لو نون هذا. لو برينون ديالكم شيماء، فوالا. اج، حيت انا ديجا هنا مدخله 28. بروفيسيون ديروا سالاريي ولا ايتيديون كوميرسون، اللي تختاروا اللي بغيتو. بحال دابا نديرو ايتيديون. لا ريجيون نديرو فاس. انا كنعطيكم مثال، نتوما تعمروا لي زانفورماسيون ديالكم الخاصين بكم. تعمروا هنا ليميل بحال دابا انا غندير ندير هكا. كديروا هنا لو مو دو باس ديالكم. هنايا لو كود دو باريناج، هذا هو اللي ضروري. لو كود دو باريناج كيخص واحد اخر هو اللي يعطيه لكم، اللي يكون داخل قبل منكم. بحال دابا مثال انا نعطي ديال واحد السيده وعدتها نحط ديالها، واخا انا عندي ديجا ديالي وديجا داخله، ولكن نحط ديالها هي. هو اللي غادي ديروا نتوما ان شاء الله باش نتوما تستافدوا وهي كتستافد. نتوما كتستافدوا ملي ديروا المشاهدات، وفاش كتفرجوا نتوما كيزيدوا يطلعوا لها هي المشاهدات عاوتاني. ابري نتوما فاش تدخلوا غادي يخرج لكم حتى نتوما لو كود دو باريناج ديالكم. انا نوريكم فين غادي تجبروا باش عاوتاني نتوما تعطيوه للناس باش يقدروا يدخلوا به وهما يستافدوا وانتوما تستافدوا. كديروا جو سوي با ان روبو، فوالا، اي جو مانسكري. صافي ساهله. انا راني ديجا ممبر، يعني انا ديجا مقيده. انا هي وريتكم المراحل، فوالا. انا حيت ديجا مقيده غادي ندخل ديالي باش نوريكم المراحل الاخرى. راه كيتقال بعض المرات شي شويه ما يعصبكمش، كيكون بعض المره عليه الضغط. انا نشرح لكم لاباج كو ريشيرش اجيزي دي انفورماسيون كونتينيو. انا نولي نخرج منين يدير لكم هكا وليو خرجوا. نتوما فاش ديروا جو ماسكري صافي غادي يديروا لكم فيليسيتاسيون برافو. ادخلوا لهاد لاباج اللي غنوريكم دابا، ماشي دابا، اصبر ندخل ديالي انا باش نوريكم.
فاش كتكونوا ديجا عندكم هادشي، عندكم ديجا صافي دخلتو، كتجيو هي لهنايا. كيطلبوا الفيريفيكاسيون. كديروا جو سوي با ان روبو، كونتينيي. فوالا، انا حد ديجا مقيده. هادو هما الاشهارات اللي غادي تفرجوا فيهم ان شاء الله. هانتوما كل اشهار عليه نقاط، بحال هاد الاشهار ديال وفاكاش عليه 10 ديال النقاط يعني، وفي 94 ثانيه يعني بحال هكا، بحال اللي غادي ندير دابا. غادي تدخلوا تبركوا فيه، تفرجوا. أستاذة تحية صباحية. أنا وجدت كلشي يا أستاذ. أنا في ظهري قداش الطريق. الله يخليك يا أستاذ، ملي كتهضر ضمير متكلم المفرد كتدغدغ ليا المشاعر ديالي. حنا بجوج، زوج وزوجة. ماشي مشكلة أستاذة، الله يهديك. أنا هو أنتي وأنتي هو أنا، وما كاينلاش نديرو فيها أفلام هندية لأن أنتي كتعرفي بأن ما عنديش مع هاد النوع د الأفلام. غادي نخرج نشرب واحد القهوة وأنتي إن شاء الله باش نشدو الطريق أنا وأنتي. الله يخليك يا أستاذ، ننتظر. خصنا ضروري نفيريفيو الحوايج. ضروري يا أستاذ، نعاود من الأول. ضروري نعاود من الأول يا أستاذ. واخا تفضلي. خلصتي الماء، خلصتي الضوء، خلصت الماء، خلصت الضوء، خلصتي التليفون، خلصتي الانترنت، خلصت التليفون، خلصت الانترنت، ديتي البطاط، ديتي الحمام، ديتي الدوش، ديتي ديت البوطة، ديت الحمام، ديت الدوش، ديت السطح. إذا جيد. ندوزو السيارة. مسكتي العجلات غسلتيها، مسخت العجلات غسلتها، نسيتو الماء. نسيتو الماء. السلام عليكم سيدي. أخت شرطية، الله يخليك، واحد السيارة. مرحبا. البطاقة الرمادية. ها هي. جيد. تأمين. أيوا. جيد. ضريبة. ها هي. لا اسمح لي يا سيدي، وفالك التاريخ. ما يمكنش لا خلصتها. لا خلصتيها العام الماضي. عندك مشكل في الزمن يا أستاذ. إذا ضاعت لنا العطلة البينية في الاثنين الشتوكة. ما يمكنش يا أستاذ نخلي الزوجة ديالي بلا عطلة بينية في 2 شتوكة. إذا وضح لي الرؤية ديالك يا أستاذ. اللي حتى هو فكاس ما عندوش بنات يخاف، ودابا تكون عندك البنيات. دابا حلال الآن. دابا حال الآن. واش راسلك قليل؟ ولا ما قليلش؟ راسلك قليل؟ لا أستاذ والله ما قليل. هلا جاي. تفضل. الله يخلف على وفاكاش. هنا الاشهار تسالى، كديروا تيرميني. فوالا، هاد الاشهار ها هو داز. هكا كتمشيو البنات بالاشهارات. انا ديجا مفرجه هاد النهار، كتفرجوا في كل اشهار. هذاك الاشهار كان فيه 94 ثانيه. كاين الاشهار اللي قلب بحال هذا فيه 21 ثانيه، فيه 10 نقاط. حتى هو هذا فيه 10 ديال النقاط، فيه 5 ديال الثواني. هذا فيه 10 ديال النقاط، فيه 8 ديال الثواني. نزيد نتفرج. فوالا، السلام عليكم، معكم جلال الكوطا، الفائز في المسابقة ديال كتابعوا كاش كليكي ايسي. ضروري تشوفوها، بركوا عليها باش وصلتوا لي هكا الكود يكتب لكم النقاط ديالكم. الا ما بركتوش عليها ما غاديش يكتب لكم. عطاني 1000 درهم. فوالا، هذا اشهار ديال السيد ربح 1000 درهم في ها هو هذا هاد الاسبوع. الفلوس. فوالا، هي كليكي. شكرا كاش بيبي. فوالا، terminé. اوكي، ها هما مازال لي 3 الاشهارات، حيت هاد النهار عطاو، حيت كل نهار تيعطيوك اشهارات. نوبه تيعطيوك 5، نوبه 6، نوبه 4، على حساب النهار اللي غتفرج فيه. هانتوما شفتوا ماشي الوقت بزاف، وقت قليل. الكثير فيه هو 94 ثانيه. صافي البنات، ملي كتفرجوا في لي فيديو ديالكم كيتحسبوا لكم النقاط. غادي تسولوني كيفاش غادي تربحوا 1000 درهم، كيفاش غادي ديروا لها. هذا هو السؤال دابا اللي مطروح.
خاص شحال تجمعوا النقط باش تربحوا 1000 درهم. باش كتربح 1000 درهم كتجمع 50,000 نقطة. 50,000 نقطة عارفها غادي تجيكم بزاف، ولكن الناس تبارك الله كاين اللي ربحها في سيمانه، كاين اللي قل من شهر، كاين اللي كثر من شهر، كلها وزهروا وكلها كيفاش لو كود دو باريناج ديالك خاصك تبارطاجيه مع الناس باش هما كيتفرجوا وانت كتربح النقاط معاهم. خاصو يتبارطاجا ضروري مع ناس واحد اخرين. اما هي هاد المشاهدات انت بوحدك كنظن واخا عام ما غاديش تكمل. هذا هو المشكل اللي كاين. صافي فاش كتبغيو تعرفوا شحال درتو النقاط كتجيو لهنايا كديروا مون كونط، كتشوفوا شحال ديال النقاط. انا عندي 370 نقطه. علاش؟ انا عاد بديت هذه 3 ايام، عاد بديت والبارح تنظن بانني ما دخلتش نهار واحد في داك 3 ايام، ما دخلتش. عندي 370 نقطه وما بارطاجيتهاش مع الناس بزاف. لو كود دو باريناج ديالي ما بارطاجيتوش مع الناس بزاف. كون بارطاجيتو مع الناس بزاف كنت نوصل لكثر في هاد اليومين. ما عليناش، هنا كتعرفوا النقاط ديالكم. هانتوما لي بوين كاملين والتوتال ها هو هنا عندي 370 باش كتعرفوا النقاط. الوغ هنا ملي كدار 50,000 نقطه كدير لا كارت ناسيونال ديالك الكاش بلس، الاقرب كاش بلس اللي عندك، كتمشي كتاخذ 1000 درهم ديالك. سمحوا لي البنات هذا اول فيديو ديالي شويه مرتبكه وسمحوا لي حتى الدراري ما بقاش نهضر معايا البنات، انا نهضر مع حتى الدراري ان شاء الله. ندير لايفيد كلشي باذن الله وتنتمنى تربحوا ونكون وجه الخير عليكم. الوغ قلت لكم غادي ديو لا كارت ناسيونال ديالكم وغادي تمشيو لاقرب كاش بلس حداكم وغادي تاخذوا 1000 درهم ديالكم. ساهله مهله، خاصكم غير شويه الصبر ان شاء الله ما يكون غير الخير. ياك مربوحه فوق ما جا ربح مرحبا به. ياك ما خاسرين والو. كي شفتوا لي فيديو كيكونوا قصار بزاف ما ياخذوش من وقتكم حتى 10 دقائق. ملي كتمشيو لكاش بلس كيطلبوا منكم انكم ديروا فيديو قصير بانكم خديتوا داك الفلوس دليل باش الناس واحد اخرين يثيقوا. كدير اون فيديو كيقول السلام انا فلان ربحت من كاش بلس وهذا الشيء راه حقيقي وشكرا كاش بلس با بلس. هذا الشيء اللي كيتقال وكتكون ربحتي وبصحتك وراحتك لا ربحتي. ما تنساوش لو كود دو باريناج اللي عطيتكم هو 72 35 87. ابخي نتوما باش تشوفوا لو باريناج ديالكم كتجيو لهنا تحت بوبليسيتي. فوالا ها هو انا ديالي هو 65 42 40. فوالا الناس اللي بارطاجيت معاهم لو كود ديالي هما هادو، يعني ماشي بزاف، يعني نتوما خاصكم تخدموا عليها. انا عاد بديت مازال ما بديت نخدم عليها. لو كود ديالي انا هو 65 42 40. وباش عطاتكم قبايله كيفاش تدخلوا لي زانفورماسيون لو كود اللي عطاتكم هو 72 35 87. اختاروا اللي يعجبكم، ولا عندكم شي حد من العائله بغاكم تدخلوا بلو كود ديالو دخلوا بلو كود ديالو، نتعاونوا مع بعضياتنا وان شاء الله ما يكون غير خير. فوالا فاش كتسالي كتخرج انا راه مازال ما كملت، عاد نكمل هذا النهار ان شاء الله. هما لي فيديو اللي باقيين لي وهذا الشيء اللي كاينه البنات. وكنتمنى نكون فدتكم ان شاء الله في شي حاجه، وكنتمنى تدخلوا لهذا الشيء. هانتوما شفتوا جوجل سهله مهله، تدخل لي زانفورماسيون اللي هما عاديين، ما كاين حتى شي حاجه خطر، ما كاين حتى شي قوانين او شروط اللي غادي تسبب لكم شي مشكل او تصويره او شي حاجه عاديه اللي تبقاو تخدموا عليها كل نهار وتصبروا وما يكون غير الخير ان شاء الله. وفوق ما جات الرابحه مزيانه فيها الخير. سمحوا لي لا طولت عليكم لا فيديو، تنتمنى تكونوا على خير وتبقاو على خير ان شاء الله حتى نشوفوا فيديو اخر. السلام عليكم.